السلام عليكم، حياكم الله في هذا الفيديو. اليوم إن شاء الله راح استعرض لكم أداة كيرنت. وظيفة الأداة هي إضافة موج أثناء شحنك للآيفون. لاحظ معي الآن شاشة القفل، راح يكون عندك الموج بالشكل هذا أثناء شحن الآيفون، وراح تمتلئ الشاشة عندك بالماء من خلال شحن الآيفون. طبعا راح ندخل على الإعدادات، أوريكم الإعداد. هذه واجهة الإعداد. من هنا راح تفعل الأداة. من هنا أنت تحدد وين تبغى الأداة تكون شغالة فيه. مثلا في شاشة القفل أنا مختارها بالشكل هذا، والموية تطلع للأعلى كل ما زاد مستوى بطارية الجهاز. أيضا عندك هنا شاشة الرئيسية، وعندك هنا بوث اللي هو شاشة الرئيسية وشاشة القفل. أيضا عندك هذا الخيار اللي هو اللون، ومن هنا أنت تحدد قوة اللون، تبي خفيف أو قوي على حسب اختيارك. وهنا عندك الموج الثاني، تقدر تحدد لون الموج الثاني وهل أنت تبغاه قوي أو خفيف من خلال الشريط. لاحظ الموج يكون فيه اثنين مثل ما واضح لكم، هذا الموج الأول وهذا الموج الثاني. أنت تحدد الألوان، ومن هنا أنت تحدد سعة الموج إنه يكون حد الارتفاع فيه إلى 8%، يعني قبل وصوله إلى الشريط العلوي. ومن هنا يكون اوتوماتيك، إذا كانت اللي هو الفل بطارية الجهاز يكون اوتوماتيك متحرك. هذه هي الأداة بشكل عام، هي إضافة موج بالشكل هذا، أو يظهر لك مستوى بطارية الجهاز في الشاشة الرئيسية أو شاشة القفل بالطريقة هذه. هذه هي الأداة بشكل عام، أتمنى تعجبكم وألف شكر لكم على المتابعة. ولا تنسونا من اللايك والاشتراك وتفعيل زر التنبيهات عشان يوصلكم كل جديد بإذن الله، وفي أمان الله.